السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا كما قلنا إذا غنحاولوا في هذا الفيديو إن شاء الله نحاولوا داكشي اللي كتبتو أنا نشرحو لو بوا إلى ماس. دونك هذا هو الشابتر الأخر عندنا إن شاء الله في الميكانيك. ومن بعد غيبقى عندنا 3 شابتر في الإلكتريسيتي. دونك عندنا لو بوا دان اوبجي. دونك لو بوا دان اوبجي اي لا ماس، واش كاين فرق بيناتهم؟ بطبيعة الحال كاين فرق كبير بيناتهم، واخا في الدارجة ديالنا ما كنردوش ليهم البال. نقولوا مثلا شحال كتوزن الوزن، لو بوا هو الوزن ولا ماس هو الكتلة. نقولوا شحال كيوزن هذاك الوزن راه ماشي هو الكتلة. فهمتي؟ كيقول لي شحال كيوزن، كيقول لي مثلا 70 كيلوغرام ولا 70 غرام هكذا. ولكن هذيك راه مفهوم خاطئ. علاش؟ لان خصنا نقولوا شحال الكتله ديالو، شحال الكتله ديالو، ماشي شحال كيوزن، حيت الوزن راه قوه، والقوه كنحسبوا الانتنسيتي ديالها، الوحده ديالها هي النيوتن. يعني الا قال لك مثلا شحال الوزن ديالك، يعني خصك تشد راسك بواحد الدينامومتر وتشوف راسك شحال غادي، شحال غتعطي من نيوتن. مفهوم؟ هي كاين علاقه بيناتهم، ولكن المهم راه مفهوماني مختلفين. دونك سو سون دو نوسيون différentes. Le poids d'un objet est la force d'action de gravitation exercée par la Terre sur cet objet. Donc l'objet, le poids d'un objet est la force. Donc c'est une force exercée par la Terre. Donc c'est l'action de gravitation exercée par la Terre. Donc هو هذاك التجاذب اللي كديرو او الجاذبية ديال الأرض على داك الجسم. Le poids d'un objet est la traction que la Terre exerce sur cet objet, noté P et par son intensité P exprimée en newton. Donc من البوا كناخدو لو بروميير لتر، دونك سي هو P. دونك لا فورس دائما كنرمزو ليها ب P متجهة. caractéristique du poids d'un objet. دونك شفنا بأنه مفهوم دابا، عرفنا بأنه لو بوا، ملي كنقولو البوا راه هو هاديك الجاذبية. نقولوا الوزن ديال الجسم هو الجاذبيه، غير ما نبقاوش نقولوا الجاذبيه ديال الارض، نقولوا لو بوا ديالو، يعني راه هو هذاك الجاذبيه، هي هذيك القوه المطبقه من طرف الجاذبيه المطبقه من طرف الارض. دونك دابا غنشوفوا بطبيعه الحال مادام انها فورس، دونك الي كاركتيريزي par quatre caractéristiques. Donc deux caractéristiques du poids d'un objet. C'est une force. Donc point d'application ديالها le centre de gravité de l'objet noté G. قلنا دائما ملي كتكون عندنا قوة عن بعد، إذا دائما مركز هذاك نقطة التأثير ديالها دائما كتكون هي هذاك مركز الثقل ديالها. إذا point d'application le centre de gravité de l'objet noté G، يعني هو المركز الثقل، يعني هو بحال إلا كان عندنا جسم هوموجين دائما كناخذوا المركز الهندسي ديال هذاك الجسم. Direction la droite verticale passante par le point G. كنقولوا لا droite verticale passante par la point G. دونك ملي كنشد مثلا واحد اي حاجه شديتيها كطيح نيشان، اذا كطيح بشكل عمودي. اذا كاين الافقي وكاين العمودي. اذا هذيك العمودي دائما هذاك الديريكسيون، يعني خط التاثير ديال هذيك القوه دائما كيكون هو هذاك المستقيم العمودي المار من G. Dans direction la droite verticale passant par le point G. Sens donc de G vers le bas. donc طبعا شحال حيت اي حاجه كتشدها اذا راه غادي تهبط لتحت، وبالتالي اش غيكون لو سونس ديال هذيك الفورس هو من G vers le bas. L'intensité mesurée avec un dynamomètre en newton ان. دونك دائما ملي كنبغيو نحسبوا هذيك الانتنسيتي، اذا كيكفي انني ناخذ واحد الدينامومتر ونعلق فيه داك الجسم. اذا هذيك القيمه اللي كتكون في الدينامومتر هي القيمه ديال هذاك هي القيمه ديال الشده ديال هذاك الجسم، شده وزن هذاك الجسم. علاش؟ لانه ملي غيكون معلق غادي يكون القوه المطبقه من طرف الدينامومتر هي القوه المطبقه من طرف الارض. اذا غيكون عندهم، اذا هو غيكون في توازن. اذا الا كان في توازن فغيكون لقوتين مطبقتين. اصلا كاينه غير وحده ديال الدينامومتر من الفوق، وحده ديال لوبو ديالو، ديال الوزن ديالو من التحت. اذا غيكونوا في توازن. اذا قلنا الجسم ملي كيكون في توازن خاضع لقوتين، اذا هذيك القوتين كيكون عندهم نفس الشده ونفس خط التأثير ومنحيين متعاكسين. وبالتالي يكفي انني نعلق الجسم في الدينامومتر ونعرف الكتله ديالو. لو بوا اي لا ماس. لا ماس
La masse d'un objet représente la quantité de matière liée au nombre d'atomes qui le constituent. Bien sûr donc la masse شلناها في الأولى إذا donc le poids et la masse طبعا شحال راهما مختلفين. إذا قلنا لو poids فهو كيتحسب بالنيوتن. لا ماس فهي مقدار فيزيائي ثابت ما كيتغيرش. إذا الكتل الرمز ديالو ام او son symbole M et son unité, donc une unité internationale, donc le kilogramme. Donc la masse d'un objet représente la quantité de matière liée au nombre d'atomes qui le constituent. C'est-à-dire هذاك النومبر ديال النومبر دو ماتيير ولا ديال l'atome ولا ديال هذوك لي بارتيكول كي constituent هذاك الكور. La masse mesurée avec une balance s'exprime en kilogrammes. Cette quantité de matière ne dépend pas du lieu où l'on se trouve, c'est-à-dire elle reste la même. Donc si on mesure par exemple un objet sur Terre et si on trouve par exemple sa masse égale à 30 kilogrammes. Si on refait la mesure sur la Lune ou sur une autre planète, donc on trouve toujours la même masse اللي هي قلنا 30 كيلوغرام. اذا هذا غير اكزامبل طرحي. اذا ما عندهاش. اذا سيغ تيغ لا لاحظتي كتبقى هي و سيغ لا لون كتبقى هي. relation entre masse et poids d'un objet. expérience. دونك واش كاين شي علاقه ما بين الوزن والكتله؟ بطبيعه الحال كاينه. شدينا واحد الريشه مثلا ولحناها، واش غادا تهبط بالزربه؟ لا. علاش؟ لان الكتله ديالها صغيره. الكتله دي صغيره داكشي علاش كتبقى هابطه دقه دقه. علاش؟ لان ما كيأثرش فيها هذيك الجاذبيه بزاف. ولكن ملي كناخدو مثلا واحد جسم اللي ثقيل بزاف، ناخدو فيه واحد 100 كيلوغرام ونلوحو من الفوق، كان غادي يهبط بالزربه غادي يهبط. اذا هنا كيبان لنا بانه قد ما كانت لا ماس كبيره قد ما هذاك الوزن كيتزاد، الشده ديال الوزن كتزاد. mesurant avec dynamomètre le poids d'une série de masse marquée. دونك هنايا كناخدو هاد لوبجي كنبقاو كل مره نعلقو واحد الجسم عنده واحد الكتله مثلا هنا 0.2 0.4 وكنشوفو هنا لانتونسيتي ديال البوا شحال غادي يعطينا. كيبقى اذا درنا 0.2 عطاتنا 2 0.4 عطاتنا 4 0.6 عطاتنا 6 0.8 عطاتنا 8. دونك هنا بي سور ام اذا نصحوها هنايا راه بي سور ام ماشي بي. هنا بي سور ام c'est-à-dire le rapport le poids sur la masse. 2 sur 0,2 عطاتنا 10. 4 sur 0,4 عطاتنا 10 etc. Donc on remarque بأن هاد P sur M بأن هاد الرابور P sur M il reste constante. donc هادي اللي شدينا مثلا هادوك شدينا هذاك الكورب، درنا الكورب ديال هذا اش غادي يخرج لنا؟ غادي يخرج لنا داله خطيه. اذا هذيك الداله الخطيه شنو هو في هذه الحاله؟ اذا غادي تكون عندنا هنا بي اون فونكسيون دو ام. دونك بحال هنا غتكون عندنا اف دو اكس وهنا غتكون عندنا اكس. اذا هنا بي غادي تكون عندنا هنا بي على ام. اذا هنا اش كتمثل بالنسبه لهذاك المنحنى؟ غتمثل هذاك الميل الكوفيسيون دي فونكسيون ماش كتسميوه في ماس. المهم هو داك الكوفيسيون ديال هذيك الفونكسيون. دونك هنا بي سور ام ايغالا كومبيان؟ بي سور ام ايغالا توجور اون كونستانت. هاد الكونستانت هادي هنايا عندنا هنايا لو رابور بي سور ام اي كونستانت ايغالا دي نيوتن سور كل غرام. دونك هاد بي سور ام هنا غنسميوها واحد المقدار اخر. لو بوا اي لا ماس سون بروبورسيونيل. دونك قد ما اذا لا ماس كتزاد قد ما بروبورسيونيل كتعني بانه واحد كيتزاد الاخر حتى هو كيتزاد، يعني متناسبان. au lieu en un lieu donné donc le poids d'un objet est proportionnel à sa masse P sur M. donc هاد الميل هنايا عندنا حنا هاد الميل ولا الكوفيسيون ديال الفونكسيون سميناه جي. هاد جي لا ريلاسيون هي لانتونسيتي de la pesanteur. إذن هي شدة الثقالة. l'intensité de la pesanteur. Donc dans un lieu donné le poids d'un objet est proportionnel à sa masse. La relation entre l'intensité du poids et la masse du poids est P égale à mg. Donc c'est la relation entre qui lie la masse, le poids et l'intensité de pesanteur. P l'intensité du poids en newton, M masse en kilogramme, G et l'intensité de la pesanteur exprime en newton par kilogramme. Donc هنا عندنا G égale P على M. P شنو هي الوحدة ديالها؟
نيوتن و ام الكيلوغرام. دونك الوحده ديال الجي شناهي هي نيوتن على الكيلوغرام. دونك هي هذه، هاهي نيوتن على الكيلوغرام. دونك remarque, l'intensité de pesanteur G dépend du lieu où l'on se trouve. À la surface, à la Terre, il vaut environ 9,8 نيوتن بار كيلوغرام. إذن هذيك شدة الثقالة كتغير على حسب المكان. يعني مثلا إلا مشينا للقمر، علاش على سطح القمر كتكون عندنا جاذبية قليلة؟ لأن الانتنسيتي ديالها يلاه 1.6. هاد الانتنسيتي دو بوزونتور يلاه 1.6، ماشي بحال لاطير فيها 9.8. وهاد لاطير حتى هي راه كتغير من بلاصه لبلاصه. مثلا مشينا مثلا لشي بلاصه منخفضه، راه ماشي هي بلاصه مرتفعه بزاف، لان قد ما ارتفعنا قد ما هذيك الجاذبيه كتنقص. Mais elle n'est pas la même à la surface de tous les astres du système solaire, planète, lune, etc. Donc مثلا السيرفاس ديال واحد لاصق راه كيتغير داكشي، كيتغير من بلاصه لبلاصه. À la surface de la Lune, elle est 6 fois plus faible que sur Terre. Il ne faut donc pas confondre le poids en newton et la masse d'un objet en kilogramme. Donc le poids et la masse, donc ce sont deux grandeurs différentes. ما عندهم حتى شي علاقه ببعضياتهم. داكشي علاش كاين هناك في الدارجه عندنا مشكل فيها. كنقولوا الوزن شحال كتوزن، كيقول لك 20 كيلوغرام. اذا هذيك راها خاطئه. علاش؟ لانه الوزن راه ماشي هذا بالكيلو، الوزن ماشي بالكيلوغرام، بالنيوتن الشده ديالو. اذا الوزن فهو قوه، اذا القوه كتميز بربعه ديال المميزات اللي قلنا هي بوين دابليكاسيون، لين داكسيون، ولا لا ديريكسيون دو سونس اي لانتونسيتي. دونك كاين فرق كبير. لا ماس ما كتغيرش فيما مشيتي، كتبقى عندك لا ميم ماس. يعني سواء حسبتي هنا في الارض شي جسم، حسبتي ليه الكتله ديالو لقيتيها مثلا 40 كيلوغرام، راه فيما مشيتي غتبقى تعطيك 40 كيلوغرام. ولكن الا حسبتي مثلا الشده ديالو هنايا مثلا لقيتي فيها 4 نيوتن، غتمشي مثلا لسطح القمر غتلقاها منخفضه بزاف، غتلقى لا 1 نيوتن ولا اقل. اذا هذيك الشده ديال الوزن فهي كتغير على حساب الكوكب وعلى حساب البلاصه اللي فيها. اما الاخرين لا، اما لا ماس لا. اذا سالينا. اذا ان شاء الله دابا غندوزو سلسله ديال التمارين انا غنلوحها لكم، وان شاء الله غادي نحاولوا نخدموها. اذا هادشي اللي عندنا.